الثالثة خواتاتي هي كل نهار ندير مهمه، ماشي كل شيء نديروه في دقه واحده. من ادرك كله ترك كله. فخواتاتي كل نهار نديرو مهمة وحسب المهمات، حيت كاينه المهمة اللي تقدر تاجل وكاينه المهمة اللي تقدر حتى الاسبوع الماجي، ولكن نبداو بالمهمات الضرورية. كما كنعرفوا في حياتنا كاين شي حاجة اللي سميتها مهم وضروري، ومهم ولكن غير ضروري، وغير مهم وغير ضروري. فإلا كلاسينا هادشي غادي نرتبوا الوقت ديالنا والنفسية ديالنا خواتاتي غادي ترتاح. فكيف قلت لكم غادي كل نهار نديروا مهمة. حنا ما تخلقناش بحال التمساح كنصرطوا كلشي في دقه واحدة. نحن بشر كناكلوا بشوي بشوي، تخلقنا هكا والله سبحانه وتعالى علمنا هكا من اللي خلقنا. وخلقنا السماوات والارض في 6 ايام، وهو قادر يخلق كل شيء كلمح البصر. ولكن علاش قال لنا في 6 ايام؟ بغى يعلمنا التنظيم.